ايوه صباح نجم استاذ عمرو تقول النهارده في الوقفه مش هقول مش هقول مش هقول انت ليه بتفاجئني كده مش تستاذني انا بستاذن حضرتك لا خلاص انت ما استاذنتش انت دخلت يا جماعه اوعوا انا مروح احنا عايزين رساله دعم لشعب فلسطين فقط عملنا والله عملنا حوارات ولقاءات وقلنا وكده فتمام الحمد لله نروح بقى خلاص هو لفظ يا جماعه انا شمع اوعى طيب اوعى انت اوعى اوعى التاريخ هو امال ايه اوعى انت يا عمي